طبعا شباب سليم خلاص. احنا ده طبعا شباب في نهايات الفصل الثاني. اخذنا الدرس الماضي او الفائت تجربه ميريكان اللي هي فتره الزيت. وطبعا احنا عارفين سميناها بهذا الاسم ليه؟ لان استعمل في هذه التجربه قطرات الزيت. وطبعا الجهاز مر علينا وشفناه بالامس. واستكمالا طبعا لموضوعنا بنتكلم فيه موضوع توزيع الشحنات وتقاسمهما، وهنتكلم طبعا هنواصل بعد ما الاستاذ محمود طبعا اعملوا حاجه لمصلحتكم يا شباب. فطبعا خليكم استجيبوا لكل شيء بيبقى لصالح لصالح الطالب. فارجوكم يا شباب تكونوا على التزام، وانت طالع في مكان لازم تحافظ عليه وعلى نظام لابد. تمام يا شباب؟ فبالنسبه للموضوع الجديد يا شباب هو الموضوع ده اللي قدامنا ده يا اخوان زي ما انتم شايفين، توزيع الشحنات. كيف يتم توزيع الشحنات الكهربائيه؟ ازاي يتم توزيع الشحنات؟ فاذا عندي هنا يا شباب كرة مشحونه زي ما انتم شايفين، او موصل مشحون وموصل اخر غير مشحون. لاحظوا ان ده عليه شحنات كهربائيه، ليكن شحنات موجبه مثلا، وهذا ليس عليه شحنات. هل لامس الجسمين او الموصلين معا تلامسوا معا، ما الذي حدث يا شباب؟ بلا شك هتنتقل الشحنات من الجسم المشحون الى غير المشحون، شيء طبيعي وانتم تعرفون هذا في الواقع، ان تجد ان الشحنات بتنتقل من الجسم المشحون الى غير المشحون. السؤال الان اللي بساله لكم يا شباب، هل يا ترى تنتقل الشحنات الى ما لا نهايه ولا بتقف عند حد معين؟ ارفع يدك فوق. يا شباب اتفضل. ايه؟ طبعا اللي هو ايه بقى؟ متى؟ ايوه يا عم. عندما تكون متساويه تتساوى في الجسمين. يعني يا ابراهيم ما معنى كلام اللي قاله زميلكم هو مفسر وكده يا عم كلام عم؟ طب لو مثلا لا انا بسالك ما تسالنيش لو هو، انت فسر كلامه وبعدين اسالني. ها؟ هو بيقول هذا هو يا عمار. عندما يتجاذبون مع بعض فتنتقل الشحنات بالوسط. ما في شك هتنتقل الشحنات. بص يا عم، بص يا شباب، تنتقل الشحنات يا معاذ من المشحون الى غير المشحون. تمام؟ من المشحون الى غير المشحون. هنا يا حسين هتنتقل الشحنات بس تقف عند حد معين. ما هو الحد؟ اللي يصبح عنده هنا جهد هنا مثل جهد هنا. عشان كده احنا بنصل الى مفهوم سطح تساوي الجهود. فتنتقل الشحنات الى ان يصبح فرق الجهد بينهما متساوي. ومن ثم لو اردت ان احسب، يعني انت هتلاحظ هنا فعلا ان عدد الشحنات هنا اصبح زي عدد الشحنات هنا. طبعا ده كتمثيل وليس هو في الواقع. يعني احنا هنا مثلا لما بنحط مثلا 4 أو 5 أو 6 شحنات، هذا للتوضيح فقط وليس الا. لكن هنا الشحنات عدد لا نهايه. تمام يا شباب؟ انتقلت شحنات بحيث اصبح، شوف هنا كم شحنه؟ نص 4. وهنا كم شحنه؟ 4. وهنا كم شحنه؟ 4. يعني معناته ان الشحنات اصبحت مالها متساويه. ليه بقى؟ لان الجهد اصبح جهدا متساويا. ماشي يا شباب؟ ده بالنسبه الى توزيع الشحنات وتقاسمهما. تمام يا شباب؟ يعني لما تحب ترسم بترسم اهو. ادي ده عباره عن الموصل مثلا نفترض A، وده الموصل الثاني اللي هو B. تمام؟ ده اللي هو مشحون 1 2 3 4 مثلا. لما نلامس الجسمين نجعلهما متلامسان هيصبح هكذا. اهو يا شباب شايفين؟ اهو الشحنات هتنتقل من B الى E. هيصبح مثلا هنا 200 هنا شحنة. لماذا؟ لأن أصبح فرق الجهد بينهما ماذا يا شباب؟ متساوي. وبالتالي بنصل إلى مرحلة ما يعرف باسم سطح تساوي الجهد. أرجوك يا شباب لو اللي عنده استفسار حتى لو سجلته بورقة ما فيش مشكلة واسألني، بس لما أخلص فكرتي عشان الفكرة تبقى واصلة للجميع. الفكرة تبقى واصلة لكم كلكم يا أخوان. إنما نقطعها بسؤال واستفسار هتبص لك أنت طلعت بره الدرس. اكتب حتى لو انت كنت عايز تنسى، اكتب اللي انت عايز تستفسر، ما فيش مشكله. ده المفروض الحوار والمناقشه تبقى كده على اصح واظبط فيكم يا شباب. طبعا يا شباب بنوصل الى
ان طبعا السطوح اصبحت متساويه الجهود. في عندي حاجه اسمها يا شباب التقريض، خاصيه التقريض. التقريض جايه منين الكلمه دي يا ولاد؟ اسم ما يسمى على ما يسمى من الارض. التقريض جاي من الارض. ليش؟ لان هنا طبعا شباب هي اصلا لو حبينا نعرفها كمفهوم علمي اقول ان التقريض هو عمليه التخلص من الشحنات الزائده التي قد تتكون على بعض الاجسام، وهذه في الواقع العملي مثلا زي الثلاجه او زي الغساله. هذه اجسام طبعا بتتعامل بالكهرباء، ممكن يتكون على جسم هذه الاجهزه شحنات زائده. عندما يلامس الانسان منا هذه الاجسام قد يتعرض لصعقه كهربائيه، والعياذ بالله قد تصل لا سمح الله الى الوفاه. فهنا طبعا بتوصل هذه الاجهزه، الاخ بيتكلم، توصل هذه الاجهزه بسلك الى الارض، ولذلك جاءت من هنا كلمه التعريض. تمام يا شباب؟ الهدف من هذا السلك يا اخوان التخلص، يعني الشحنات اللي تتكون تصل الى مين؟ الى الارض وتتصرف خلالها، فلا يتعرض الانسان لا سمح الله لاي صعق كهربائي. فلذلك سميت هذه العمليه بعمليه التقريض. واحد يقول لي الله انا بروح ما بلاقيش الثلاجه ولا الغساله سلك ثالث وسلك موصل الارض ولا حاجه. اصبحت الاكياس الان كم؟ ثلاثيه ولا لا يا شباب؟ مش كده؟ الهدف منها ايه؟ عندك اللي هم 1 و2 ده للكهرباء 220 او 110 تمام؟ والثالث هو ارضي من الداخل، علشان لو تكونت مثل هذه الشحنات تتصرف الى الارض ولا يتعرض الانسان للصعق. لكن سابقا كانت الفيشه صابعين فقط، صح ولا يا شباب؟ وما زال موجود، ولكن الان الجديد من الاجهزه كلها موجوده بفيش ثلاثي، صح ولا يا اخوان؟ ده في الواقع العملي. طيب هنا يا شباب برضه في واقعنا ايضا نجد في حاجه اسمها مانعه الصواعق، صح ولا لا؟ هذه توجد فين يا شباب؟ عند الابنيه العاليه، في البناء العالي. الابنيه العاليه بالذات بنجد هذا الجزء اللي بنسميه مانعه الصواعق. الهدف منها طبعا برضه يا شباب التخلص من هذه الشحنات التي قد تتكون بسبب حدوث البرق. البرق طبعا بيكون شحنات كهربائيه كبيره جدا. هذه الشحنات ممكن انها تسبب ضررا للانسان. فكيف نتخلص منها؟ باستخدام مثل هذه الجهاز اللي اسمه مانع الصواعق. ما هو مانع الصواعق؟ كانما يشبه هذا القلم يا شباب، مثل هذا القلم تماما. هو عباره عن صاري زي صار العلم ينتهي بجزء مدبب. لماذا؟ لان هنا في خاصيه يا شباب في الشحنات ان هذه الشحنات دائما تتركز على الجزء المدبب، على الجزء المدبب. فبالتالي كل الشحنات تتركز في هذا الجزء، ثم باسلاك توصل بهذا الساق او هذا العمود الى الارض، تتصرف تلك الشحنات الى الارض، ومن ثم لا يتعرض الانسان للخطر.